ايه اللي انت لابسه ده فؤاد؟ ايه رايك يا بابا؟ طقم كاجوال جبته النهارده من الوكاله ب 125 جنيه. كاب، شنب، جاكيته. ايه القرف ده يا ابني؟ ده زمان ما كانوش بيلبسوا اللبس ده، تلبسه انت دلوقتي؟ يا بابا ده ب 175 جنيه بس يا بابا. انت عارف يعني ايه؟ يعني حاجه برخص التراب كده. بكم؟ ب 175 جنيه بس؟ لا عادي عادي. انت مش مصدقني يا بابا ولا ايه؟ حتى لو عايز تشوف الجاكيت شوفه. ده ما توريني الجاكيت كده. اوريك الجاكيت؟ حاضر يا بابا. اهو يا بابا الجاكيت. ب 1200 جنيه؟ يا لهوي، ده طلع بيعرف يقرا. خد ماشي يا فؤاد، لما تجيني جيب لي جاكيت ب 1200 جنيه.